ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو هو الرحمن الرحيم. هو الله الملك القدوس السلام المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله. هو الله سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. هو الله يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله فسبح بحمد ربك واستغفره